يا بنت الحرام، يا بنت الحرام، عم تنكري ولادك بأطفال غزة بالهالوين وعم توصفيهم بالزومبي. يا بنت الحرام، بالزومبي لأطفال غزة. ماتت الإنسانية لكل حدا بتابع هيك عالم. عندها 360 مليون وأكثر، 360 مليون، وحدة من أكبر المؤثرين بالعالم، وعندها الملايين من العرب يلي بيتابعوا هيك أشخاص. من العرب، العرب يلي عم يكبروا هيك عالم وينشهروا أكثر وأكثر، وهن هلا حاليا عم يضحكوا على أطفال غزة بهيدي المقاطع. هالوين يا بنت الحرام، عم بتنكري ولادك بطقم الهالوين على أطفال غزة سخريا منهم. هالوين يا بنت الحرام، انت وهي ومين ما كان اي حدا بتابع هيدي الانسانة، انتو ابن حرام وولاد حرام، قسما بالله انتو ولاد حرام لكل حدا بتابع هيدي المرة من هون ورايح. هي واختها هول الاثنين اللي دعموا الكيان الصهيوني، انتو ولاد حرام كل حدا بتابع هالاثنين وتشهرون اكثر واكثر.